السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب نكون في احسن حال، ويا رب كده يجعل الدنيا كده كلها تحت رجليكم والسعادة كلها تملأ قلوبكم. النهاردة بقى هنعمل شوية ليمون، حاجة بقى ايه تستاهل بقكم. الليمون الاخضر كتير اليومين دول في السوق، وبصراحة هو ده اللي بيبقى كله لحم. يعني احنا كنا الاول بنخاف نعمله، بس الراجل بتاع الليمون هو اللي قال لنا ان ده هو اللي بصحيح بيتخلل، وده اللي بيبقى كله ما شاء الله، يعني بيبقى ملحم وجميل. ان شاء الله بقى هنعمل كده الليمون المخلل بطريقة سهلة خالص، ومن اشهر المخللات واحلاها وجنب اي اكل بيبقى ليه طعم كده لذيذ، وفي نفس الوقت اسهلهم جدا، ما فيهوش اي تعقيدات ولا تركات ولا اي حاجة. هي بس هي موضوع التحلية ده اللي ممكن يفوت على ناس كتير، بس انا هقولك وان شاء الله هنعمله مع بعض، وهيطلع معاكي زبدة كده هتاكليه وهتستمتعي بيه، وكل اللي هيدوقه هينبسط قوي وهيقولك جميل تسلم ايديك. طبعا موضوع الكميه دي حاجه ترجع لك. اول حاجه انا بجيب الليمون الاخضر بغسله كويس وبولع عليه كده النار، وبحطه في الميه لحد ما يغلي. يا دوب بصي اول ما لونه يبتدي يغير كده معايا ويغلي غلوتين بقوم طافيه عليه عشان انا مش عايزاه يتهري، وبصفيه كده من الميه السخنه اللي كانت فيها لان دي فيها المراره كلها، وهبتدي اغسله تحت الحنفيه بالميه لحد ما احس ان هو بدأ يبرد معايا. وهبتدي بقى اصفيه واحطه في البلاستيكيه بتاعتي او اي حاجه عندك، جردل، اي علبه، اي حاجه عندك، وهحط عليه ميه. الميه دي هغيرها، يعني انا هقعد مثلا 3 ايام كل يوم هغير له مرتين 3 في اليوم الميه اللي عليه دي. هقوم اصفيه من الميه اللي فيه اهو، بصي هنزله تاني هصفيه في مصفى تانية، يعني هو كل يوم حسب بقى المصفى اللي بلاقيها قدامي، يعني صفيته بيها وهنقعه برضو في المية تاني حوالي 3 مرات في اليوم، يومين ل3، لحد ما يعني اضمن ان المرارة اللي فيه تكون كلها نزلت في المية، علشان لما تاكليه ما يبقاش فيه مرارة كده او طعم مزازة. وبعد كده بجيبه اشطفه واصفيه من المية كويس، وبجيب عندي فلفل اخضر حراق، يعني هو يفضل ان هو يكون حراق. البرطمانات دي بكون معقماها ازاي؟ انا بغلي ميه عشان التخليل بسيبها تبرد، قبل ما تبرد بقى وهي لسه مغليه بحط كده البرطمان عليها فبيتعقم معايا، وبسيبه لما يبرد برضو، وببتدي احط كده رق من الليمون وكام قرن فلفل معاها. يفضل يكون الفلفل حراق، في ناس بتقطع الفلفل بس انا بحب اسيبه زي ما هو قرون كده عشان اللي عايز ياكله. ما فيهوش حاجه خالص، سهل وبسيط، بس طعم جميل وملحم كده وزبده. البرطمان بتاع الليمون حاولي ان انتي تكوني سايبه فيه مساحه عفوا، لان الليمون مع الوقت لو انتي لاحظتي لو حطاه في برطمان بلاستيك بيبتدي ينتفخ كده، يعني حتى تلاقيه كده مش واقف على الارض ثابت. يعني انا كنت مره عاملاه في برطمان بلاستيك وسبته، بعد شويه لقيته منتفخ كده من تحت، فانتي حاولي تديله يعني براح كده. وده ملح خشن، يفضل طبعا في التخليل الملح الخشن، وبيبقى خشن كده وحبيباته كبيره عن الملح التاني. ودي الميه المغليه بدوبه فيها. لكل لتر ميه بحط معلقه كبيره من الملح الخشن ده. لو الملح الناعم يعني ايه تزودي شويه، ان الملح الخشن بتبقى حدوقيته اكتر. طبعا الميه لازم تكون بردت. اي طبعا قلنا ميه بنكون هنحفظ فيها مخلل او ترمس او حلبة او اي حاجه زي ما اتفقنا قبل كده لازم تكون مغليه واسيبها تبرد. ودي النتيجه النهائيه بتاعتنا. ما شاء الله، يعني شويه ليمون. بصي البرطمانات كده لوحدها يفتح النفس، شكلها كده بيفكرنا بامهاتنا زمان، الله يرحمها ويسامحها يا رب والدتي، ويغفر لها ذنوبها ويتجاوز عن سيئاتها، ويا رب كده يسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليه. اللهم آمين. اكتبوا آمين في التعليقات، وادعوا لإخواتنا يا رب كده يفك كرب كل واحد يا رب كده في كرب، ويصلح حال البلاد كلها، اللهم آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعايزه اقول لكم حاجه من اسباب استجابه الدعاء، ان احنا لما نبتدي بالصلاه على النبي والثناء على ربنا والحمد، وندعي بالدعوه اللي احنا عايزينها، وبرده بعد ما نخلص الدعاء نصلي على النبي ونقول الثناء على ربنا ونحمده، فكده تبقى الدعوه ان شاء الله مستجابه. تقبل الله منا